السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا الساعة يا مرحبا مليون، اهلا فيكم في لعبة جديدة مرة fresh هاي تو اللي نازلة، ما كملت يوم على انها نزلت الحينة. بنلعبها وياكم. للي شاف منكم فيلم Jurassic Park حديقة الديناصورات، تذكرون وين الجزيرة؟ دكتور مالكم، ايان مالكم. هذه اللعبة الحين حول هاللعبة، الفيلم الحين حولوه اللعبة، لكن اللعبة أشبه ببناء حديقة، يعني كنا على مستوى Cities Skylines، ما أظني Cities Skylines، يمكن على مستوى Planet Coaster أظني، ما أعرف أنا الحين ما شفت اللعبة 100%، بس نجربها وخلنا نشوف جزيرتنا الحين. كوستاريكا، وين صوب البرازيل هاي؟ هاي جزيرتنا أظني اللي بنبني عليها. ما في ترجمة؟ MBC 4 شيء. والله جرافيك شكله ماله جامد الصراحة. ايوه بس ترى اللعبة مرة جديدة fresh، يعني حتى ال guides مالها نص نص على اليوتيوب، ف حتى ما مريت عليها وايد. عندي 3 مليون. زين خلنا نستكشف اللعبة. لعبة رقم 1، extract fossils to build genomes for each dinosaur. Genomes يعني لازم نجيب fossils عشان نسوي ديناصورات. okay حلو. بعدين شي خلينا نسوي bring back extra find that can be sold for cash. زين بعد مش غلط، يعني نجيب حصة ونستكشف اساس نقدر نسوي. لحظة شو يقول هذا؟ زين لازم اسمعه ترى، يمكن يقول شيء مهم لكن طلع يستهبل علي. وين صار؟ انزين نجيب حصي نستكشف انها شو. Hammond Creation Lab bring dinosaurs from Jurassic era to Jurassic world. The Hammond Creation Lab allows you to include modification and release of dinosaurs into park. okay يعني هذا اللي نحن نسوي عليه. زين هذا وين اقدر احطيه؟ اوف ايوه هذا لازم احطيه على الشبك. هني بنطلع ديناصورات اظني للحديقة. عجيب. زين خلنا نشوف كشكل شو هالمكان، شكله جميل. خلنا نشوفه لحظة. ايوه في شغلات شكلها جميلة في اللعبة. خلنا نشوف. خيبة 300 وما ادري كم. انا مستانس عندي 3 مليون، طلع شكله مبلغ عادي. يلا بسم الله بنحطيه هني. يبغى شارع، اشوف انا شارع هني. okay ونسوي لنا اماكن حق ديناصورات. خلنا نشوف وضعه. زين هذا ما يبغى بصره بالضبط، قلت لكم ما عندي الا شارع واحد. شوف سيده شارع سيده. okay يلا start select hatchery bay. Okay ان شاء الله عندي data كفايه حق اول ديناصور. ايوه 65%. زين شو نسوي له؟ Modify. شو ال modify يسوي؟ Wow ابوك pattern gene. لا ها شكله يبغاله استكشاف لاحق، موضوع طويل. خلنا نسوي له research اول. بس شو عندهم هني شيء ثاني؟ Operational empty upgrade slot deactivation. خلنا نشوف اول ديناصور لنا. Incubating في العادة يكون hatching ولا breeding الاسامي. Sorry الحمد لله. يلا خلينا نشوف الموضوع. Release dinosaur. حلو. Lock slot متى يفتحون هاي؟ زين خلينا نهدى ديناصور. شوف الحين ال graphics نعرف. لا والله شكله مضبوط الصراحة، لا مش طبيعي. اذا اللعبة يعني management فنانة جدا، ممكن يكون سلسلة طويلة، ممكن تكون. انا كنت متحمس حق اللعبة من فترة على فكرة. في بعد عندي show statistics، ال health ماله زين، food جيد، weather جيد، مرتاح، اهم شيء انه مرتاح. forest population circle. عندك see free camera. Okay ممتاز، خلينا ندق skip. بس الحين اذا بدق عليه select room اسوي له شيء ما اقدر. Okay security حلو. Okay. حلو. هاي شو يسوي science. لحظة. زين ابغى ادق back كيف؟ Build connect power. Okay. I have to accept صح؟ هذا operations. هذا شو يسوي؟ Expedition Center obtain dinosaur fossils and member by dispatching dig team. هذا وين بيكون؟ ابغى بعيد عن الحديقة. زين كيف الف ال rotate right X Z مكتوب nice. اكره الالعاب اللي يحطوا لكم keyboarding غريب وما يخبرني وين اسوي له rotate. ابى احطيه مكان في المستقبل اروم اسوي شيء حوله. هذا عند power line، ها بنحطيه شوي لداخل، يمكن ابى اغطيه. ما اظني ابى اشوف. ما يستوي ال shift عشان خط سيده. الشارع شو عندي؟ في عندي مشكلة بال power أنا أصلا. إذا كيف أعرف ال power مالي؟ شوفوا الحين الأسئلة كلها تطلع، الأسئلة كلها الحين تبدأ تطلع. ما أظن بيخبرني خلال ال tutorial. هذا وين يروح؟ هذا وين يروح؟ لينو power. Okay next. Contracts make the world go round, my friend. Obligations and commitments. Complete a contract and your rep with the science division will Okay هذا شوي standard يعني اموره. طيب في upgrade slot تشوفوا من عايبين الصراحه سالفه ال upgrade slot. هذا expedition center. This expedition can send big teams around. Okay هذا وين بنطرش العالم نحن؟ View expedition map. يلا 75,000 كله في امريكا. هاوي في البرتغال. وين بعد عنا؟ ما عنا هني العالم العربي ما في ديناصورات. تشوفوا افا كل البترول عندنا اكيد في ديناصورات. شو الكلام هذا؟ Science mission number 1. مليون. Reward. Okay okay تبغى mission؟ Start mission. انا ابى ما اعرف شو سويت ترى انا، بس ابى اعرف هاي شو يطلعون. Okay كله عشب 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 عشب. هاي ثلاثة في شو هذا؟ في ثلاث انواع. شوفوا اسم الديناصور. خلنا نجيب هذا. Do not have enough valuable dig teams. Okay. Dinosaurs. شو هاي كله new؟ شكل الموضوع يا جماعة يباله learning curve، نسبة تعلم مش طبيعية. زين. Expedition. كيف اعرف انه out؟ Job is simple, really. Create Teams available, dinosaurs 0 out of 1. which attract visitors to your facilities. هذيلهم Brings in capital, بيردون after 2 minutes. Nice. huh? Which means you can Nice. do more research to build better facilities and create more dinosaurs. And there you go. A circle of life. View Development and fossils. عندنا resources. Fossil. Nature and commerce. See? Simple. 44% chance، 65%. زين، هذا عندي منه انا. اي ديناصور عندي؟ خلنا نشوف يا جماعة، يباله موضوع حفظ ترى. هذا ستورثوموس، هذا ما ادري شو اسمه. خلنا نسوي inhabitate حق واحد ثاني. Okay، وبيي هني، هاي شو يسوون؟ Research Research. Center lets you improve your park in various exciting ways. Okay, new buildings, new upgrades. More await. You can research new and improved genes. انا اقدر اسوي لهم، يعني هال modify اللي دشينا عليه نقدر نسوي فيه شو؟ Genes. Nice، بس يباله هاي شو؟ Monorail arrival. Okay، حلو. الحين شنو نبغى نسوي نحن؟ What is the next? Guests و emergency shelter. وصل. Dinosaur with less than 100% use field. One of your dinosaurs has failed to incubate. افا. I never said bringing back dinosaurs was gonna be easy. Okay، مش كل واحد اقدر اسوي له incubate. خلنا نجرب الحين، هو موضوع حظ فيه بعد، موضوع فيه شوية حظ. عالم الديناصورات عالم عجيب. زين، لازم نسوي شيء، ما ينفع. Okay، خلنا نشوف ربعنا شو يبولنا. ما يبولنا شيء. View map، باقي 1 minute. انزين، شو شغلة ثانية نقدر نحطها؟ خلنا نستكشف. تو كنت قاعد استكشف enclosures، management views. Okay، total power، هني ال power output 60، power use 642، 18، power generation 1، substations. ارى مزودة في، على فكرة في يقولون فيها عواصف وغيرها تضرب وهاي الامور. Shipping rating. You Low should demand, high extract demand. genomes from fossils that have been collected inside Look. your fossil center. That will increase the amount of viable لحظة. Data you have to create dinosaurs. من هني ولا من وين؟ اوه، هاي اللي صاروا واحد، اثنين. Releasing. لحظة، يسوي لهم release حبة حبة. هوب، اروح اسميه، بسميه كاجو، ما اعرف ليش، لا تسألوني كاجو ليش، شكله واحد طيب. يبغانا نلعب في ال DNA الصراحة. زين، وين الباقيين صاروا؟ وين صاروا الباقيين؟ هذيلهم كاجو، مانو، ماجو، سمي واحد تاجو، ما اعرف ايش سالفة الاسم بس يلا اختار على بالي. مانو، كاجو، تاجو يمشون. تاجو ربيعنا رقم واحد، مانو وكاجو يا بعض. انزين، الضيوف شو يبون؟ Fast food، gift shop، hotel، control room. شو في عندي في ال control room؟ Island rating خيبة، ربع نجم اظني انا. Income ما عندي، تعبان. Contracts، okay، هني new contract. انا سويت contract بس مال ابو حظ. اروح اسوي extract DNA الحين حق شيء جديد، صح؟ Extract DNA، ابو شيء يعود ما بقى متوحشين. ها شو؟ 44%. شو الترتيب الحين؟ زين، تعبان ال percentage ماله. خلنا نجرب 10,000 وشوي ترى. خلنا نشوف نسوي هذا شو؟ Research. هذا كله وين دشيته انا توه؟ لحظة لحظة، انا ها كله من وين دشيته؟ Control room. شفتوا كيف اني ناسي الموضوع؟ Fossils, zero items available. New genetic research, 5 items available. Okay, الحين اوه skill points. Research center required. User left your channel. Cost alpine. Okay, splicing gene will create dinosaur with gray green scale platforms. حلو، انا شوي ها كل شيء يبغى وقت. هاي يبغى ثلاث نقاط، يبغى ثلاث نقاط. زين، الحين شو عندي؟ Research هني 5 items available. Okay، وهذا شو؟ لا، ما نبغى attack. Increase the defense. لا، ما نبغى هذا. الحين الزواحف اظني زين. Attack and defense, pit viper DNA, encourage of. اروم اسوي research اصلا وهذاك يسوي research؟ ما اظني، لا. زين، نرجع لل research. Medical treatment, research centers required. Treatment to cover infestation, adjust dinosaur digestive system. حلو. عندي one research team. مرة اسوي research ثاني وانا اسوي research. Buildings، شو اقدر اسوي؟ User can buy Jurassic World theme t-shirts. Okay، روح نحط التيشيرتات. Enclosures reduces the damage from impact of blows. Okay، شكلهم هاي يتضاربون مع الشبك دوم. Building upgrades, do not have enough available research teams. شوفوا، هاي المشكلة. زين، كيف ازيد ال research teams؟ هذا موضوع ثاني ترى. وين ال research center؟ Advanced computer manufacture, improve research product speed, 10% across all island. زين، كيف اسوي حق هذا الحبيب upgrade؟ بيكون هو هني في ال building. يا جماعة، الموضوع بيعقد. زين، what is next؟ خلينا نحط لنا شيء، فندق. لحظة، كم سعر الفندق؟ لحظة لحظة لحظة، انا عندي هاي مكان مسكر. Okay، الحين ممتاز، خله هني، هذا مو مشكلة. نبى نجيب ناس تطالع هايل. كم عندي فلوس؟ 2 مليون. لا لا، هي مش ممكن، مش ممكن. خلينا نطرش ال research team وياكم. وقت الحلقة ترى تقريبا خلص، انا اخبركم الحين. Increase your unlimited one stars. Good things about you. I'm in charge of the entertainment division here. What good is the world's greatest show if no one sees it? Don't answer. That's rhetorical. And نبى rating. obvious. What I'm saying is that we need people in our parks. Fill up our facilities with warm bodies. حلو. Numbers bring revenue, excitement, and opportunities. خلينا نطر. وين طرشت انا؟ لا، okay، ترى طرشته. اذا شي لازم نضيف لنا، مو ب enclosure، لا. بنسوي من مش map مالي الحين. وين كهرباء لهني؟ والله الخريطة كبيرة يا جماعة الخير، مشروع كبير هذا ترى. فالحين increase island visitors capacity, allowing more to stay guests. Okay، شوفوا هني ليش انا قلت لكم ابا بعد الفندق عن هذا المكان. زين، كيف امد الشارع الحين؟ بحط الفندق مكانه ما هنا. عجيب، الحين فتح لي شوارع. تحطي لنا يمشي مع الشارع. تعرفون انتم لعبة الشوارع، تعرفون شغلة، ماذا اقول لكم. نبى نبي ما عنده تخاطع هذا. Okay، عجيب. بنحط فندق ونخلص الحلقة ترى، انا اخبركم من الحين. مش substation، لا ابا مش شو حاطين هني substation. Okay انزين، ابى احطي هذا مع الشارع هني، يمكن ابى مده يسار عقب، عرفتوا؟ والله عجيب الجرافيك ماله ترى، فنان جدا جدا فنان. Okay nice nice. بنحط فندق بعيد عن الحشرة هناك، هناك مباني إدارية. شنو بقى؟ فندق، أيوة يمكن نسوي دوار شيء قدامه، ما أعرف للحين إذا أروم أبدل ما أبدل، أنا كله ما أعرفه. لازم هني يكون direct مع التقاطع ال exit هذا. ال rating مالنا مهم بس ما عندنا شيء. Dinosaur rating، facility heating، poor satisfaction. Okay. I'm Claire Dearing, and I've been on these islands before. On Isla Nublar, I made some mistakes and I've tried to set them right. I believe in what we're doing and I believe in these dinosaurs. Okay. Responsible management of our animals. Dinosaur rating، poor variety. is creating a safe environment for نبغى our نسوي research ترانا، انتم مش فاهمين الوضع. نبغى نسوي research. وين صار research؟ في fossils. ما عندي شيء عنده success chance اصلا، ما عندي شيء. Extract DNA، خلنا نسوي حق هذا نفسه extract DNA ب20,000، وني عند هذا نشوف شو موضوعه، كيف يزيد هو هني. ها زاد ال percent ماله، يعني الحين مسوي research هناك يزيد ال percent هني، لان الحين هالاثنين كانوا نفس بعض، ف شكل الوضع لازم نزيد واحد على اساس انه نزيد الثاني، فالاثنين مهمين. الحين خلينا نحفظها 48%. على كم في المية اقدر اسويه انا ما اعرف، لكن ممتاز. الثاني عندي 65%. بس هل هذا معناه انا محتاج شو اسمه بحق منفصل؟ ايوه الحين اروم اسويه، بس ما اعرف اذا اروم عقم بعض. خلنا اجرب بعق الاثنين مع بعض. Okay بطلع اثنين من هاي ال incubate. انزين فندقية حد. بور كويرتن. لحظة انا لازم ابى statistics هني، ابى statistics. ما في view شيء، ما في، لازم اروح هني. شو كهرباء؟ عندي كهرباء كفاية، مش كفاية، مش كفاية. مش كفاية اللي قاعد اسويه، مش كفاية. ما عندي هاي كلها، ما عندي هذه كلها. خلنا نشوف. Failed discard، مكلف هذا. 170,000 ما تملي فلوس أنا. شوف مطعم بكم، شكله افلاس من اولها. انا اقول لكم 170,000 مطعم بيكون هني. في تغير شوي في السعر بس it's okay يعني. ابني في مصدر فلاس جاد جاي في الدرب. يمكن نحتاج wire. Creation lab, release dinosaur. خلينا نشوف هذا الحين. ديناصورين على الطاير. بننهي الحلقة، ترى الحلقة وايد طولت، بس اللعبة جديدة ولازم نشوفها. الصراحة شيء جميل عجيب، والله انه مضبوط. Path not connected. بي كان الحين المطعم، بس والله انه صراحة حلو. هذا بسميه الدب. اشرب ماي سيدي، لزق في الماي. شو صحته؟ كله مية مية. Okay. وين وصل الشارع هذا؟ زين، الحين استوى عندنا فندق، استوى عندنا هذا. ما اعرف وش سالفة. هاي شو؟ Shear، سوالف، ريموف، ريز، في tools، transmission incoming، commercial park. It's Isaac. How you Switch doing? person. I got some cool stuff you need to be a part of, so I'm putting it out there. Come on and help the winning team. ما اعرف شو بطرشه، بس خلنا نطرشه. لا، cancel، not right now، not right now، لان نحن الحين نمشي في شو. انا ظني غلطت يوم سويت وايد. في لون this month، this month cost كله فوق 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 فوق. Profit per minute 13,000. الحين قاعد يزيد انا ال profit مالي ولا ما قاعد يزيد؟ خلنا نحط لنا emergency shelter. وين بيكون؟ عند الديناصورات، هذا اخطر مكان في الدنيا. لو استوى شيء يلحقون يركضون. شنو بحق الزوار غير؟ الحين اظني هاي اساسيات، ما نبي الباقي. هاي الاساسيات ما نبي الباقي. طبعا اتوقع هذا نفس ذاك، اتمنى انه يكون نفس ذاك، لانه لو مش نفس ذاك انا بتلعوز. هوتل 3، ليش عندي فندق ثاني اصلا؟ Fast food 1. شو عنده هنا؟ Research center، arrival point 1. لا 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 لا، صار في حد قاعد يدخل حديقة مالي. ما تشوف حد قاعد يدخل. هذا هني خلص، هي خلص. تعال خلنا نسوي لنا مش building upgrade. ها شو يسوي؟ Training simulator temper. الحين ما عندنا شيء يسوي. Research centers required crazy dinosaur ability upgraded Hammond creation labs. في شغلات وايد هني يبغالنا نشيك عليها. Medical treatment ما ابغى الحين. Building upgrade بنحتاج اظن ال power قريب، اظن بنحتاج. بس هذا شو يسوي؟ خلنا نسوي research. هذا لا نسوي research هذا، بس ال statistics ماله مش عايبني، لاني ال statistics قاعد يضيعني الصراحة. والله ال statistics قاعد يضيعني. وين نبغى food؟ هذا herbivore صح؟ Food needs feeders must be regularly resupplied by a ranger team. نحن اللي عندنا هاي اللي ياكلون اعشاب اظني في ال vegetarian. نبغى اساس ديناصورات يبينون من بعيد. ولا كيف الناس بتشوفهم؟ نبغى الناس تشوفهم. بس واحد كفاية. شو وضع يوعان هذا؟ Three words. Contract you. بدي نصرهم integration lab accept. عقب بسوي. خليني اشوف ياكل. I know you're incubating new dinosaurs, but be responsible. Each life we create, even if it began millions of years ago, is precious and valuable. Truly valuable. شو وضعي من الحين انا؟ Profit per minute 27,000. هذا شو ياكل؟ نفسهم؟ اي نفسهم، يعني بياكل من هذا. Enclosures. حطي واحد هني عشان ال visitors يرمون يشوفونه. شو بيضارب وياهم ولا شو؟ سير هناك، بعد انك سير هني. Like us, different dinosaurs require different diets. Make sure to place the correct type of feeder in an enclosure. I'm a red meat man myself. 9 out of 10. Food status fresh. نفس الشيء. حلو. شو ال rating مالي؟ نجمة وربع. Poor variety. انا عارف، انا فاهم الشغلة هاي، بس لا زين، اهم شي ياكلون الحين اساس ما يموتون. المهم هاي كانت حلقتنا اليوم للعبة الجديدة Jurassic Park Evolution. اكتبوا لي تحت في ال comment شو رايكم في اللعبة، عجبتكم ولا مش عجبتكم، عشان نستمر فيها ولا ما نستمر فيها. مشكورين على متابعة الحلقة، والسلام عليكم ورحمة الله.